زي ما وعدتكم فيديو المشتريات كل سنة وانتوا طيبين. دي تحويشة العمر يا جماعة. طول السنة كل ما انزل مكان والاقي فيه تخفيضات خصومات، كان وقت بقى شتوي ان كان وقت صيف، مش مشكلة. المهم ان انا حاطة في دماغي ان انا لقط كده لبس العيد لولادي، عشان ان شاء الله اجي عليا رمضان وانا كده قاعدة حاطة رجلي على رجلي ومرتاح. كل الناس واخدة عيالها ونازلة تجري على المحلات، وانا قاعدة بشرب نسكافيه باللبن. كل سنة وانتوا طيبين. اعملوا بنصيحتي، هتوفروا جامد يا جماعة، وهتحسوا ان انتوا ما اشتريتوش حاجة، وكأن الحاجات دي جايه لكم هدايا. لان الكلام اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي معايا ده جاي على فترة طويلة. اهم حاجة ننزل نضغط لايك ونشترك في القناة ونفعل زر الجرس على الكل علشان نتفرج على كل الفيديوهات، وطبعا نشير لحبايبنا علشان ننصحهم بالنصيحة الحلوة دي. زي ما انتوا شايفين دول البيجامتين انا جبتهم من ال سي وكيكي لما كنت معاكم في فيديو بتاع كايرو فيستيفال. اوكي، عايزه اقول لكم البيجامتين دول الاتنين ب 450، خامتهم قطن 100%، وطبعا براند زي ما انتم شايفين. تعالوا بقى نشوف التيشيرت التحفه ده بكام. ب 110. بصوا هوريكم اهو التيكت ب 110. طبعا لو انا نزلت جبته ساعه العيد او في رمضان لا يمكن هجيبه بالسعر ده. بصوا بقى ده من ال سي وكيكي اهو، اوريكم الماركه بتاعته. تخيلوا بكام انتوا كده، تخيلوا، اقعدوا تخيلوا كده. بصوا ب89 جنيه. انتوا متخيلين؟ ب89 جنيه تيشيرت العيد لبنت نوتك القمر، على بنطلون او شورت تحفه كده، حاجه جميل جدا في اللبس يا جماعه. وده زيه بس ده كان اغلى شويه، ده تقريبا كان ب99. بصوا اهو مكتوب عليه السعر، وادي التخفيض بتاعه. يا رب يكون شايفينه. خدوا سكرين شوت وكبروا كده هتشوفوا الرقم يا جماعه وهتتصدموا. انا طبعا جبت الثلاث تيشيرتات دول للولا حبيبتي والبيجامتين. كده كان فاضل لها بنطلون نزلت جبته من محل جنبي. هقول لكم برضو المحل اسمه 2x2. بصوا اهو، على فكره برضو المحل بيبيع منتجاته، يعني المحل اسمه 2x2 ودي المنتجات بتاعته. حاجته برضو حلوة جدا ومجربة، وتخفيضاته طول السنة. تخفيضاته يا جماعة اللي هو بيعمل القطعتين عليهم التالت هدية. فأنا كنت مضطر أجيب حاجات جديدة شتوية لولادي، زي بلوفر ومش فاكرة كان ايه تاني لسلمى برضو. فخدت البنطلون ايه هدية. لا يا ربي استنى هقول لكم، البنطلون والبلوفر، وخدت ترنج لمريم هدية، كان ترنج صيفي. يعني التلات قطع بتمن قطعتين اتنين. تعالوا بقى بصوا البلوزة القمر دي. بصوا ب 240 جنيه. بلوزة بناتي، ده أول مقاس في الحريمي، أول مقاس في البناتي لمريومة حبيبتي. جبت لها البلوزة دي وبلوزة تانية. كنت نازلة كده في وسط البلد أتمشى واشتري بن، واشتريت لها البلوزتين دول. بصوا، عايزة أقول لكم دي قمر في اللبس، قمر قمر في اللبس. دي كانت أغلى يعني أغلى من التانية ب 200 ب 200، والله ما فاكرة ب 200 ولا ب 300، حاجة و80. يعني كنت جايبه البلوستين حوالي ب500 وحاجه. دي في خروجه واحده جبت البلوستين لمريم. كده فاضل لها البنطلون، وطبعا خدت لها الترنج هديه على البنطلون الابيض اللي هو بيقولوا عليه ايه، كاربو. كاربو بتاع سلمى اللي انا جبته للتيشيرتين. بصوا ده بقى، ده كده تلبسه الفستان او دريس، مش عايزه اقول لكم عامل ازاي في اللبس. جبته السنه اللي فاتت برضو من محل 2x2 وكان يا جماعة ماما جابت ده أهو مشكلة ماشي. ده ياسين يا جماعه بيتفرج معايا على الفيديو وبيسجل معايا. الفستان ده يا جماعه جبته من يا جماعة بس من ماما مشكلة. ماشي يا ياسين، من 2x2 ب 180 جنيه. طب انتم ايه متخيلين؟ مسوق ده ممكن يكون وسوق التلبيسه بتاعته اللي تحت ده بالسعر ده. يعني الفستان عايزه اقول لكم تل شاشة ومتطرز كلها. وتحفه جدا على مريومه. هجيب لها ان شاء الله جزمه كده بناتي عليه. ده ب 180 جنيه، بس كان في اخر الصيف يا جماعه. كان تخفيضات برضه في المحل ده. تملي بحب اروح اشوف ايه الجديد وايه العروض اللي هما بيعملوها. برضو بصوا 2x2 جبت بلوفر والبنطلون بتاع سلمى الابيض، وكانت البيجامه دي هديه. بصوا اصلا هي ب 400 جنيه، بس انا خدتها هديه فري كده على القطعتين اللي انا خدتهم. عايزه اقول لكم قطن، وده اول مقاس برضو في الحريمي. ده كده مقاس تقريبا لارج، والله مش فاكره لارج ولا ميديوم. بصوا برضو اموره قوي على مريم وجميله جدا. كده مريم مش فاضل لها غير بنطلون واحد، ان شاء الله هنزل اجيبه لها قريب.
وسلمى خلصت لها جابت بيجامتين وثلاث تيشيرتات وبنطلون. كده فاضل مين بقى معانا؟ مين كده يا ترى؟ ياسين. ياسين. ياسين بقى اللي كان واخد نصيب الاسد، كل لبسه جه من إلسي وكيكي، وكان اسعاره يا جماعه جميله جدا. كنا في اخر الصيف وكان عامل الخصومات النص وفوق النص كمان، يعني ازيد من النص، يعني 50% وزياده، ساعات كمان حتت، يعني في قطع كده بتبقى زياده عن 50% 60%، حسب انتوا ونصيبكم. تعالى بقى بصوا القمر بقى، العسل، الحاجات الجميله. تعالى اتفرج على حاجتك يا ياسين. بصوا دي كده طقم على بعضه، قميص والشورت بتاعه. عايزه اقول لكم في غايه الشياكه والاناقه واللذاذه. بصوا كان بكام؟ كان ب 1200 جنيه بعد الخصم، بقى ب 500 ومش عارفه وبكام، انا مش شايفه. شوفوا انتوا كده، خدوا سكرين شوت وشوفوا، يعني الطقم اكتر من نص الثمن. بصوا 54%، 54% يا بنات في اخر الصيف. انتوا بتقولوا المحل غالي جدا وبراند، وازاي تجيبي؟ بصوا قطن في المية وما بيكشش، والوانه ما بتبهتش، وحاجه كده فريده لما بتلبسوها لاولادكم. يعني انتوا ملبسين عيالكم كده، عارفين اللبس التركي الانيق الحلو ده؟ هو كل موديلاته نفس النمط. يا جماعة ماما زعلتني. روحوا اضربوها. ما حصلش يا مفترض، انا بوريهم لبس العيد بتاعك. بصوا الطقم حصل. بتاع ياسين القمر. حصل. هجيب له بقى كوتش ابيض كده، يا خروش عليه على الجمال. بصوا التيشيرت بتاعه جنزاري، وهو كده القميص ايه، ابيض وفيه لعب كده ملونه، شكله حلو قوي في اللبس. وده برضو الترنج بتاعه برضو من عند LC. بصوا يا جماعه، برضو ده تقريبا كنت جايباه ب 300 او ب 250، بس ترنج في اللبس يا جماعه، يعني ممكن يتخرج بيه، فاهمين؟ البنطلون بتاعه كده شروال، بصوا، وجيب من على الجنب، يعني على كوتشي. لو انا مستعجله وعايزه اخده معايا هينزل بيه عادي خالص، حلو جدا جدا. ماما ضربتني. حصل. ضربته حصلش. بصوا بقى التيشيرت ده كان ب 160 جنيه عند قلت إلسي لكم مول. يا جماعة ماما ضربتني. حصل. فلما جبت له التيشيرت الابيض ده قلت لازم اجيب له عليه شورت علشان يبقى طقم، لان بصوا 160 جنيه، يعني مش يعني بالنسبه لكم يا جماعة عمالة لايف. باي باي. تيشيرت لاكوستا يا جماعه على مقاس ياسين بالسن دوت، بالجمال ده، بالقطن ده، يعني 160 جنيه مش كتير. بصوا بقى الشورت اللي كان برضو خصم عليه 55%، والتيشيرت ده بقى، ده اللي كان عندي من السنه اللي فاتت، كنت جايبه له وطلع كبير، سبته للسنه دي. هيلبسه برضو على الشورت الايه، الرمادي. وبقى اتاسف ليكوا على الازعاج اللي ياسين عامله، اخواته في المدرسه وهو قاعد جنبي بقى بيسجل معايا وبيشتكي لكم هم. كده ياسين مخلصاه. شوفوا بقى ياسين جايب كام طقم، جايب يعتبر 3 طقمه، جايب 3 طقمه وترنج جميل كده. وخلصت كده ايه، ماما سلمى مسست ماما. وياسين وماري مش فاضل لها غير بنطلون. على فكره جبت مسست لهم كمان ماما. الشباشب يا جماعه. امسوا طقم. اسمه طقم. طقم. ومش ناقص بقى غير كوتشيهات، وان شاء الله لما انزل برضو هجيبها لكم. اديني قلت لكم اسم المحل LC وكيكي و2X2. 2X2 دوت في مول الحمد، في مول الحمد في الحي الخامس في تجمع الخامس، لو انتوا تعرفوه يعني، جنب مسجد الحمد على طول. هو المسجد ماسك في المول كده، الاتنين جنب بعض، جميل. هو اسمه مول الحمد، في الدور الارضي يا جماعه. بيعمل عروض حلوه جدا، بيجيب لبس حريمي واطفالي ومشهيصنا بصراحه. بصوا بقى بلوزات مريم ديت من وسط البلد، من محل اسمه بور فؤاد. اسمه ايه؟ بور فؤاد. هو محل حريمي، بس انا بدخل اجيب من عنده اصغر مقاس في الحريمي لمريومه، جميل. كان في محل برضو في وسط البلد اطفال، بس بصراحه اخر مره روحته لقيت الموديلات عنده بقت بلدي شويه، يعني مش الستايل اللي احنا بنحبه. احنا بنحب الحاجه الراقيه، مش بنحب الفيونكات والورد والحاجات. بنجيب حاجات فيها ورد، بس ما تبقاش اللي انتوا بالكوا فيها، يعني فاهمين؟ مش لبس مثلا، مش عايزه اقول العتبه والموسكي والكلام ده، لا، ممكن يكون العتبه والموسكي فيه حاجات حلوه برضو. بس محل ياسمينة ده كنت بجيب منه، هو في منتصف شارع 26 يوليو. كنت بجيب منه زمان، وبيبقى الحلو فيه اللي هو موجود فيه صيفي وموجود فيه شتوي يا جماعة، على فكرة طول السنة. ووقت مثلا يكون الشتاء بيبقى الصيفي عنده بنص التمن برضه.